السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوة والأخوات. جبنا لكم فيديو جديد ديال الشقة في وسط المدينة. مساحة ديالها 101 كما تتشوفوا معايا. هذه هي الدخلة ديالها 101. راه عندها لا تيراس، داخلة فيها لا تيراس، والإطلالة ديالها معتبرة، تتشوف على الشارع، وعندها جوج الواجهات تتشوف للشارع والداخل كما تتشوفوا معايا. هذه هي الدخلة ديالها، لانترفون بار فيديو. العمارة راها جديدة، جات قريبة للبحر. الحي هادئ كما تتشوفوا معايا، راه الشقة جديدة. هذا المطبخ ديالها. المطبخ الإخوة راه تيمشي مجهز، واخا ما كاينش البوطة، راه كاين على البوطة، باقي الفرن ولاهوط تيعطيوهم لهم. تا تيجي تستلموا الشقة ديالهم ديك الساعة تيسلموا لهم بوطة ولاهوط تيركموهم لهم. كما تتشوفوا معايا الكوزينة جديدة، مستوى رائع، وعندها الباركو. مهم تكون المطبخ يكون عنده الباركو كما تتشوفوا معايا. فين غسل الاواني. هذا راه مستورد نوع اسباني، نوع الممتاز من الخشب. كما تتشوفوا الفو بلافون ديالها كتركب لها لي سبوت، دير هذوك البيلات الصغار، كل واحد وتيدير الذوق ديالو. كاين اللي تيركب تريه على حسب اللون ديال كل المطبخ كما تتشوفوا معايا. تندير معكم جولة باش تعرفوا على هاد الشقة. هذا الباركو ديالها، راه على برا داير لهم. شوفوا، يعني بغيتي تعملوا ديال الغاز، بغيتي تعمل ديال الضوء، راه كاين انستالاسيون ديالو تما. كل واحد تيدير الذوق ديالو، لي شوا ديالو، اختيار ديالو. وراه حتى هاد الشرجم هذا اللي تتشوف، هاد الباب راه فيه ريدو الكتريك بالضوء تيمشي. ما تتشوفوا معايا الزليج ديالها حتى الفوق. دابا حنا في هذا الوسط ديال الشقة، يعني السيجور، يعني الكبس فوق بلافون كان لك تعمل فيه لي سبوت كما تتشوفوا معايا. هذه الغرفة الأولى، راه عامل فيها الخشب في الأرض، البيبان من الخشب الممتاز، وكاين فيها البلاكار، واللي ريدو ديال الشراج راهم إلكتريك الضوء. ما تتشوفوا معايا البيت مربع، وفيه هاد البلاكار، فيه جوج الماريوات، واحد ليطاجير وواحد تعلق فيه الملابس ديالك. كما تتشوفوا راه فيها تانستالاسيون الاخوه ديال لاكليم. انستالاسيون لاكليم راه كاين كما تتشوفوا معايا. صباغه سامبل عامل هنا. اللي بغى يعمل شي كولور ولا شي هذا يعمل الذوق ديالو. كل واحد تيحب اللون، كاين اللي تيعجبو البيض، كاين اللي تيعجبو، كل واحد الالوان مختلفه على حسب الاضواء. وليستالاسيون ديال البارابور يعني كوليكتيف كما تتشوفوا معايا في الحيط. راه الشقه جديده ما عمرها تسكنات، جات في الطابق الثامن وعندها لا تيراس، وراه باقا فوق منها شقه، يعني ماشي منها للسطح، باقا فيها الطابق التاسع مسكون تا هما. وهذيك لا تيراس الاخوه لا بغيتو تغطيوها راه مزيان، انا غادي نوريها لكم من بعد. بغيتو تغطيوها راه تيغطيوها باللوح والزاج، ديروا الالومنيوم ولا الزاج، تتجي معتبره، تدير فيها واحد الكليسه حتى هي تستافد منها. كما تتشوفوا معايا خرجنا من الغرفه الاولى. هذا السيجور ديالها. كي تدخل الاخوه تلقى المطبخ على الشمال ديالك هو الاول بالباركون، حدا بيتنا غرفه النوم الاولى بالخشب والبلاكار ديالها كما قلنا. هذه الغرفه الثانيه حتى هي فيها الخشب وفيها لي بلاكار كما تتشوفوا معايا. البلاكار ديالها هما الاخوه راه ما كانش عاملهم، ولكن حتى
تسال الفينيسيون عاد بان له يعمل لي بلاكار، حيت الكليون تيجي تيطلب البلاكار، تيقول له واش كاين في الغرف البلاكار. كما تتشوفوا معايا هاد الغرفه هذه فيها لا كليم، الغرفه الاخرى ما فيهاش لا كليم، يعني لا كليم تيمشي في جوج الغرف والصالون كالتذكير، يعني تيمشي في 3 لي بياس. كما تتشوفوا معايا حتى هي لي ريدو الكتريك، لي كوليكتيف لونتير، الويفي، الشقه ما نقولكش راه فيها جوج الواجهات. كما تتشوفوا معايا العماره راه اون فاس ديال سينترون، سوبر مارشي سينترون. كما تتشوفوا هذا الحمام ديالها حتى هو بالزليج ديالو، زليج حتى الفوق، فيه فوق بلافو، فيه الطاسه البيدي ولافابو. كما تتشوفوا لافابو. كما تتشوفوا معايا وعنده التهويه ديالو. قالك تغطيه هذا، كاين اللي تعمل له الزاج، كاين اللي تعمل له الالومنيوم. يمكن الاحسن تعمل له هذا الزاج اللي ولا دابا مودير، تيجي حلو فيه، كيجي سام. بغيتي ديرو تيبين ما تيبينش، انت والذوق ديالك. كما تتشوفوا معايا حمام كبيبر، كما تتشوفوا بلاصه ديال المرايه، ساعات تعمل المرايه ديالك على حسب الذوق ديالك. هذيك اليوم فاس ديالنا كاينه الدخله، هذا السيجور. تذكير الاخوه، هذه فيها جوج الغرف والحمام والصالون والطواليت سيرفيس والمطبخ بالباركو. هذه طواليت سيرفيس كما تتشوفوا معايا، لافابو معلق، الزليج كما العاده حتى الفوق، والطاسه ديالو والتهويه. اما الاحسن الاخوه تنفضل يكون لي سبوت في الفوق، تيجي واحد تدير واحد 3 صغار بيضات، تيجي وتعطيو واحد الاناره مزيان، تعطيو حتى المنظر ديالهم تيكون مزيان. هذا الصالون ديالو يعني عامل الجبس حديث عصري، هانتوما تتشوفوا معاه راه لا كليم. انا بالنسبه لي هاد الشقه ديال الاخوه محتاج تعمل لها لا كليم، يعني جات الاطلاله ديالها على الشارع والطابق الثامن ومهويه ولا طراس، ما تحتاج شي، ما تحتاج شي لا كليم. كما تتشوفوا معايا حتى هو عندها شرج كبير، حتى هو بالريدو الكتريك. نخرجوا لا طراس، تشوفوا معايا لا طراس. انا الاخوه الصالون كبير فيها، ولا طراس لا كان يغطيها الانسان محتاج يغطيها مريغ نقا، كما شي ناس نشوفهم تيعملوا تيغطيوها حتى ما تتبقاش تبان. من الاحسن يعمل لها الزاج ويكون لي كوليس فيه، باش لا بغيت هو يعني يفتح الصالون الشقه ديالو حتى هو مزيان. الصالون راه كبير، فيه 3 على 5.5 كما تتشوفوا معايا. انا تنصور لكم شويه باش تشوفوا مزيان وتشوفوا الحيوط وتشوفوا الصباغه ديالو ماشي سامبل. الصالون داير فيه الياقوته جات بحال الابيض يعني مفتوحه. هذا هو الباركون ديالها الاخوه، كما تتشوفوا معايا الباركون تا هو بالزليج ديالو. انا نوريكم واحد التصويره ديال واحد الفوق، الجار الفوقاني راه ساكن هذاك الطابق التاسع، وراه عامل مغطي هاد لا تيراس هادي تيستافد منها. كاين اللي تيطيح حد فين كاين السرجم، ولا تيوسع الصاله تتبقى مفتوحه، تيعمل الزاج بلا ريدو، تيعمل الزاج على برا وتيغطيها من فوق. كما تتشوفوا هذا الاخ الفوق، هانتوما الفوق عامل لها باللوح وعامل لها لي ريدو الكتريك، يعني تدخل لها حتى الريدوات، ولكن هو راه عامل الزاج وداير الريدوات كما شفتوا مغطيها بالخشب. هذه انا راه مبقاتش منها السطح، هذه من الافضل يطيح هاد البلاصه ويعمل لها الزاج والخشب، تيوسع هذيك الصاله تولي عنده يخرج فيها يعني صاله عصريه وصاله بلديه. كما تتشوفوا معايا الاطلاله ديال الشارع، وعندها واحد المنظر شويه تتشوف البحر راه قريب لك، مشي على رجليك 2 دقائق هانت في البحر. ها السكاي حداك، ها السوبر مارشي ديال سينترو حداك، كلشي.
كما تتشوفوا معايا الاخوه. سوبر مارشي سنترو هو اللي قبالتها تما، اقامه راه جديده، الثمن ديالها مناسب، 12000 درهم للمترو. هادو الاخوه راه كانوا 14، عملوا لهم دابا 12. وكاينه المفاهمه، الا كان شي واحد ما عنده الغرض يتصل بينا نعطيوه لي شوا ان شاء الله. راه كاين اثمنه مناسبه. يلقى الهاتف ديالنا في الرابط لتحت، او يخلي لنا التعليق ديالو لتحت، حنا نجاوبو ان شاء الله باذن الله. هاد الحي بلاص مزار معروف هادئ وقريب للبحر، والثمن فيه مناسب. انا حداه فارقهم الشانطي الاخوه، راه حدا سكاي 17 عندي تما ب 18 و500 اللي جبت لكم هذوك الشقق في الفيديو الاخر، وكاينه 17 و500 وكاينه 15، يعني اثمنه طالعين. ونفس الحي اللي فيه تنصور لكم هاد الشقه هادي كاين الاثمنه ديالهم طالعين. يعني هذه الثمن ديالها راه مناسب، وكاينه المفاهمه. تنقول مثلا كاينه المفاهمه، من تيكون الانسان عنده الغرض يشري تنتفاهموا معاه، وراه التيتر ديالهم واجد، والتسليم في الحين. تقدر تجي تشوفها وتقول لي يلاه انت كتماك الدوسي ديالها واجد. الاخوه بغيتي دير واحد هذا، علمنا بواحد الساعه، واحد لا فيزيت لهذا لابارطومون، علمني بواحد الساعه، انا موجود، راه الاشاره نفتح لكم وتشوفوها. يعني عماره جديده، الشقه جديده كما تشوفوا معايا. انا درت معكم جوله الاخوه الاخوات في هاد الشقه. وراه عندنا في هاد العماره باقي شقق، كاينه 95 وكاينه 111 وكاينه 85 اللي جبت لكم في الفيديو السابق، فيها 3 الغرف حتى 12000 درهم. وكاينه 95 اللي ب 12000 درهم، راني قلت لكم 12000 درهم في الفيديو الاخر، ولكن الثمن ديالها ما بقاش هو 12000 درهم، راه رجعوا لها 11000 درهم، حيت بقى عليهم الاقبال. هذوك الشقات ما بقاش لهم بزاف، وراه فيهم ليطاج عالي من كاتريام الفوق، راه بون اللي باقين بعض الشقق فيهم، واثمنه مناسبه. انا تنقولها وتنعاودها، العماره راه جديده كما تشوفوا معايا. كي بغيتي شي معلومات تكريها خاويه او مفرشه، خاويه تتوصل 5000 درهم، مفرشه تتوصل لك 7000 درهم في هذه البلاصه هذه، يعني ثمن مناسب. الاخوه المعلومات او استفسار اتصلوا بنا. شكرا على التتبع ديالكم، تابوناو معنا لتحت يوصلكم الجديد مع امنيه طونجي. وان شاء الله فيديو قادم. المعلومات او الاستفسار اتصلوا بنا او خليونا التعليق ديالكم لتحت. شكرا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.